لك هاي شنو؟ لك طير يخبل، جيت حلو هذا الطير. اقف اقف لك، اقف اقف. صار عندي طير، صار عندي طير. لك زين هذا نثيه فحال. شو؟ ايش ما ادري انا نثيه فحال. هذا راح اخليه بصندوق حتى بعدين يجيب لي بيض صغار، وهذا البيض يطق ويطلع من عنده طيور هواية وتاجر بالطيور.